Hi guys، كيفكن؟ اليوم الفيديو رح يكون عن اليوم هنصور لكم روتيننا اول يوم عيد. طبعا هذا الفيديو عن جد تعبنا عليه، واسفين انه متاخرين بهذا الفيديو، بس it's okay، يعني طنشوا طنشوا خلص، المهم انه ينزل الفيديو. هلا اول منطقة رحنا عليها اللي هي صلاة العيد، اكتر منطقة بنحس فيها باجواء العيد. هلا احنا بطريق على صلاة العيد. هلا بدي اصور لكم مقتطفات من صلاة العيد، الفيديوهات اللي قدرت اصور لكم اياها. مشاهدة ممتعة. و okay يا جماعة، وبعد ما صلينا العيد واجوا الناس وعيدوا علينا، هلا رحنا على المطعم لانه من الصبح عن جد ما اكلنا. فهون كنت نازلة من يعني من المكان اللي كنا قاعدين فيه، ونازلة عشان افرجيكم بالمول. طبعا كنا احنا بالمول، فكنت بفرجيكم جولة بالمول. هاي شايفين المول، كان المول يعني كتير حلو. كنت بعملكم جولة بالمول، وكنت كتير مبسوطة اني قاعد بصور لكم روتيني اول يوم عيد. انتو احكوا لي كم جمعتوا عيديات، وشو كان روتينكم بيوم العيد. هون هي جوري كانت هيك بتلعب. هلا دير بالك بصور، ضلك قدام لا تطلع. هون صديقة جوري. لك سمايل لا تخافي. شايفين المول بس كان فاضي يعني، بس هو يعني المحلات، يعني هذا المحل هو اللي كان full. هون كنت اعطيكم جولة فيها. هون جوري كمان، جوري كانت تشرح لكم. شايفين الجولة، المول ما شاء الله كتير كبير. طبعا اسم المول بوليفارد مول. بس بعد ما خلصنا الاكل، طبعا احنا اسفين يعني كنا جوعانين كتير وما صورنا لكم. هون فرجيناكم لبسة العيد، هاي لبسة محمد، وهاي لبسة جوري، وهاي لبستي guys. وتاني يوم عيد رحنا ماكدونالدز وطلبنا كل واحد وجبة وبس. كان فيديو وهيك كان فيديو اليوم. لا تنسوا ال like وال share وال subscribe، و bye.